السلام عليكم الكبيده ديالي، كي راكم دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وانتم كتفرجوا في الفيديو ديال اليوم. كما كتشوفوا العواشر، راه حنا في العواشر وراه حنا قربنا على رمضان المبارك الكريم. مبروك عواشرنا بعدا وعواشركم وجميع المسلمين. اليوم هايدي جاتكم بواحد الطاقة ايجابية كما راكم كتشوفوا، ها الفولار. هي كتركب هادي داك الفولار فوق الراس، عرفوها معوله. معوله معوله الحبيبات ديالي. هو المهم البنات، كايها الناس، هاد كايها الناس بغيت زعما نجمع راسي وراسكم وراس ديال المغاربة كاملين والريفيات ديالنا ملي كيقربوا العواشر، ايوا كنوضوا نديروا شوية د ال ménage، شوية د المبيسه للدار. قلت علاش لا، حتى انا ما نشاركش معكم. بغيت بعدا نبدا بهاد الصالون البنات، قنطنا فاطمة زهره. قنطنا وماشي الصراحة صبغنا البيوت، ولكن كان باقي لنا الصالون وعكزنا عليه، كنا عيينا وما لقينالوش الوقت ديالو. ولكن الصباغه ديالو كانت مشريه، شريناها وصاوبناها وجدناها وجبنا ال matériel الصباغه، غير هي سبحان الله حجزنا عليها. بصح شفنا العواشر قربوا، قلنا بغينا نبداو ال ménage ديال ليمبيسا، قلنا لها علاش ما نبداوش من الصالون؟ نبداو من الصالون هو الاول. واه، ياك؟ نبداو من كنحيدو. الصالون. شنو غادي نديرو؟ شنو اللون غادي نديرو لاله فاطمة الزهراء؟ غادي نديرو واحد البيج زوين، الصراحة كيعطي، حيت هذا البيت مشمش بزاف، هذا الصالون مشمش بزاف، فيه الشمس النهار كامل. وقلنا على واخا درنا شي لون مغموق واحد شي شوية، الصراحة درناه في واحد البيت جا شوية مغموق، يعني حيت ما فيهش الاضاءة بزاف، ولكن في هذا الصالون كنظن غادي يجي واعر وغادي يجي حتى مع اللون ديال السداري وكلشي. غادي نسيو، الا عجبنا هي هذيك، ما عجبناش مور العيد نزعمو عليه. المهم حيدو. دابا ما عرفتش ما غاديش نوريكم حتى نبدا نصبغ وغادي تشوفوا داكشي النيت. دابا هذا اللون، هذا اللون كي دايرة فاطمة الزهراء باش نقول لهم راه هذا طاقم واحد ما بين ال gris وبيض، بحال واحد البيض مهرس. ياك ما نتشابه. واحد البيض مهرس، درناه، ولكن صراحة ما عجبناش حيت اصلا كانت تحت منه واحد الصباغه مجهده قوية، كنظن هي اللي ما خلاتش اللون يبان مزيان. صافي بنادم مشغول والخدمة والروتين وديال بنادم ما كيكونش بزاف في الدار. لا حيت البنات الصالون دغيا تشديه، كديري ديك الناموسيه في وسط البيت وغدلي، يعني ما كتنعسيش، كتنعسي في بلاصة اخرى. ولكن الصالون كنستعملوه ضروري، كنجلسوا مع تبارك الله كان الوالدة الوالد عجبنا خوتي. الجهد. شرينا الصباغه للدار كاملة، صبغنا وصلنا للصالون، سبحان الله عكزنا عليه حيت فرينينا. كنجلسوا فيه، بنادم كاعيه كيجي كيتجبد فيه. حيت فين تجلسي عشية كاملة. ايوا مادام الوالدة راها عند اختي والوالد وخويا غادي يخدم، قلت لها انا فاطمة الزهراء تقاولنا بيناتنا، درنا واحد الاجتماع مغلق، قلنا لها يلاه نبداو به. شوفي فاطمة الزهراء كدير لي زعما هكا الفكرة ديالي، زعما انا اللي قلتها. ايوا المهم قالت لك نبداو، قلت لها واه، ورحنا صايمات هاد النهار، جينا واحد الطاقة انا ونرجس وفاطمة الزهراء صايمات، قلت لها واخا هكاك. قلنا لها غادي واخا صايمين غادي نصبروا، ولا غير واحد صاحبنا حتى هي راهي ميلوده وجدي الحريره، رحنا جايين. رحنا جايين، رحنا جايين. كما كاين شنو كيقول هذاك داك الاخر ديالنا اللي كنغنيو، فاطمة وجدي الكراسة خوتك جاوب ثلاثة. داكشي راه بغينا جايب نقول لها ثلاثة. وجدي انا الحريره، صايمه، حنا هي جايين ثلاثة. صايمه ونرجس حتى هي صايمه، انا غنمشيو بثلاثة بينا. ايوا المهم البنات، ها انتم ها الصباغه جبناها كما كتشوفوا، غادي نجي نحيد هادشي كامل. راه عندي هنا، راكم شفتوا من قبل في الفيديو، عندي هنايا السداري ديال ال بحال والو. الا جاك هادي الا ما نبدلو شوية هاد البلاصة نردوها فين كانت، نديرو شوية تغيير باش نشوفو مور رمضان الا عينا فيه نردوه. ياك نبدلو شوية. المهم غادي نديرو شوية تغيير لهاد الصالون. المهم البنات راكم شفتوا عندي واحد السداري هنا، التلفازه لهيها، هاد البلاصة خليتها شوية خاوية حيت كتدخل الضو. عندي مع ال هنا السجاد وجوج وكلشي طبلات، بغينا عندي جوج طبلات البنات، عندي هادي وعندي وحده راه جالسة عليها لاله فاطمة الزهراء واخده راحتها، فهمتي كيفاش شد الميكرو. ايوا المهم غادي نبداو باش نشوفوا كي غادي يبقى هاد الصالون ديالنا. بقاو معنا الكبيدات ديالي وعطينا الراي ديالكم ونوضوا حتى نتوما. يلاه ليمبيس راه جاية، والله الا كنفرحوا لها، كنفرحوا لها حنا ليمبيس. مغربيات، يعني حنا معروفين مين كيقرب رمضان كنديروا ليمبيسه كبيرة، كيقرب شي عيد كنديروا ليمبيسه فوندو. والصراحة وخديناها عادة، صراحة كل بنادم كل شهرين ولا ما كاملاش كينوض كيدير كلشي افوندو، ولكن هذيك ديال رمضان كنفرحوا لها. لا بحال هذه كنديروها بواحد الفرحة، بحال اللي كنوجدوا داك السفوف وكنوجدوا السلو كما كنقولوا حنا حتى البنات، والشباكيه. زيدوا زيدوا. شجعوا هايدي، درنا السفوف حيت كيخرج لها واعر. والبارح مشينا حتى لديك البلاصة فين نشريو المقادير وعكزت عليه، قالت لك مرة اخرى مرة اخرى بالصحة. لا، ولكن علاش شديت عكزت؟ لا، لا. الريحة من لما شوف. تعكز. انا غادي نقول لكم واحد الحاجة البنات قبل ما نبداو في الفيديو ديال اليوم. البارح مشينا لواحد البلاصة حنا كنقولوا لها كريبيين، دي تغدينا تما وشرينا شي حويجات. غادي ندير لكم واحد الفيديو نوريكم المشتريات ديال الكبيدات ديالي. وانا كنت مشيت غير ندور، علاش كنت درت باش نتلاقى مع جنيده في اليكانتي، وهي كتشوف هي جاية من واحد البلاصة وانا من واحد البلاصة، شفنا الا تما نقدروا نلقاو. نظرا هي عندها شغلها وانا كان عندي ضروري نمشي مع البنات، كنا غادي نتقداو. ايوا انا قلت نمشي معاكم، من بعد نمشي نجلس مع جنيده، ما كنتش ناوية نشري. وداوني، بقيت كتشوفوا ملي كيطلقوني في السوق، لا خصني هذه ولا خصني هذه ولا خصني هذا، وتقديت من تما. هي ناضت قالت لك وصافي قرب الوقت، قالت لك واه هيدي يلاه ناخذ دابا ما حد رحنا هنايا، داكشي عندنا كيبيعوا فيه داكشي العروب وبحال اللي رحنا في المغرب نيشان. قالت لك ايوا زنجلان، المهم اللي بغيتوها داك الكسوة العرب، المهم داك الشيء كيبان بحال المغرب. هو قالت لك ويلاه نشوف دابا نشوفوا سميتو، نشوفوا القوام باش نقادو داكشي. قلت لها عرفتي شنو، نرجعوا مرة اخرى ونديروا شي فيديو خاص للمتابعين ديالنا ونشوفوا شوية الاجواء. قلت لها تحركي راه جونيتا كتسنى، راه خصها تمشي ترجع بحالها. ايوا جينا، هادشي اللي كان، ماشي ما حنا كندخلوا تما ما كنعياوش، كنبقاو ندورو ندورو ندورو، نمشيو نتغداو ونولي ندورو ندورو، هادي خصني هادي خصني هذا، وانا تقديت شي حويجات غادي نحط لكم الفيديو ديالو. المهم يلا البنات خليكم مع هايدي، غادي توريكم طريقه الصباغه ديال البنات، راه ماشي شي واحد professionnel 100% غنديروا الاغلاط، ولكن الاغلاط انت ما خباركش بان انا الخدمة الاولى اللي كانت عندي هنا في اسبانيا البنات، الاولى من بديت عاد صغيرة 18 عام، ما كنتش واحد الشركة ديال الصباغه. هي غادي توريكم الحنة ديال يديها، وعاود حتى الصباغه اللي شرينا هاد المرة قاصحة، يعني ما غاديش نحتاجو نديرو نضربو ونعاودو. هذيك مول الحانوت قالنا بلي هذه قاصحة، يعني الا كان الحيط بيض من التحت راه غير ضربه وحده suffisante. ونيشان جربناها في البيت. شحال كاين جوج؟ واه كاين جوج، ولكن انا شكيت كل شرينا وحده للبيت وحده دارت البيت كامل كبير وشاط منها، ولكن شحال فيها متر هذا؟ ولكن خصك تعرف لاله فاطمة الزهراء هذا راه شوف شحال في الحيط كاين واحد، واخا هذا داير هاك جوج ثلاثة، ماشي بحال البيت ديال. المهم انايا هي اللي شرات، تكلفات حيت كانت صبغت البيت داك النهار، تكلفات شرات، ما شريناهش البارح ولا اليوم، كانت هنايا داكشي باش كانت جاتنا الفكرة، قلنا لها بسم الله ونجز عليه. المهم ايوا قلت لها واش متاكدة؟ قالت لك متاكدة، الا ما ساليناش ومع هي راسها قصح تعرفوها بلا سببنا هي. يلا قلتي لي شحال فيها الكيلو هذا؟ Non sais mille l'adresse. جوج سوايع. نعم سيدي قال لك كاينش ما شاء الله. si كاينش دغيا، انا شفتو في البيت كاين جوج سوايع باش تبغي 56 متر ياك، هادشي اللي كاين. ولكن لا البيت ديالنا ما كبير، 4 كيلو البيت ديالنا ما كبير ما شاء الله، وحده وشخص منها. يلا الى العمل، خليكم معنا. ايوا ها انتم تشوفوا الحيوية والطاقة الايجابية. لاله فاطمة الزهراء راه واحد اللعيبة، شنو نقول لكم، راه كانت كتلعب مع الامريكان. ياك فاطمة الزهراء ها ماشي بزاف، درت واحد الماتش. عاودي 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 عاودي، ما بديتيش. شوف عاودي عاودي. هرستيه زغنيه. انا كما قلت لكم كنت كتلعب مع الامريكان، هرستها، هرست الامريكان وهرست اللاعب اللي لعب معايا. الله يا ربي مسكريه ما قدرتش. هذاك الخش ديال الفرش البنات فيه الحساسية ديالو. ايوا مشيت درت المسكريه. ها نتوما بعدا باش تشوفي الحداقه، ها نتوما شوفي وري هنا النرجس ديالي، ها نتوما صايبت هادشي على حساب pintura. ايوا خرجت السداري جوج هذاك اللي والوسيط ديالهم خرجتهم برا، ما قدرتش حلي فاطمة الزهراء حلي، ما قدرتش نخرج كلشي باش ما نعمرش داك ال pasillo وداكشي اللي بقى البنات. ها انت ها شنو درت له، كان عندي الثوب هذا ديما كنستعملو ملي كنصبغ ولا شي حاجة، ها هو الثوب هنايا. خليت الزربيه التلفازه الطبلة فوق الطبلة، هذه داك الصندوق اللي كيدار ليه، وبقى لي هنا واحد السداري دوزي هنا سوريون. voilà voilà كلشي وصافي. هادشي دابا خديت كما كنشوف سميتو، خديت الشطابه نحيد الغبرة الاول من الدار. نخليها بقات لي هي واحد الكوادرات، انا الريز ديالي تما ندوز بعدا نحيدو هذا. لا الصباح نحيد حيد. والمهم غادي نحيد الغبرة الاول من دار البنات عاد، وغادي نبداو ان شاء الله. والشيتات هما هادو باش غادي نعمل وحده جديده. قربي نرجس ديالي هنايا، عندي هذه جديده، هادو كنا صبغنا بهم البيوت، غادي نشوفوا مازال باقيين لي بحال دابا جداد ليها. وهادو الصغارات القناوت والشيتا، وراكم كتعرفوا كاين شي بلايص ضروري خصنا نستعملو بهم هادو. ايوا نحيد شوية ديال الفولار دابا، غادي نقاد شعري اللور. ايوا لالاكم الصباغه ها هي جات. دابا غادي نحيد هادي صافي، حيت علاش ما نبقاش داكشي دوز سبيراتور على الزربيه وحيدت داكشي. غادي نحيد هادي ما غاديش تصلح لي دابا، نخليها هنا الا الا شدت راسي بديت كنجيف. وغادي ندير هاي البنات، ها الشطابه نقيتها مزيان. ودابا غادي نمشي للقنوته كاملين نحيدهم داكشي الخش اللي كيكون. هانتوما كتشوفوا راه كيطيح البنات، الشطابه نقية. غادي ندوز على القنوت كاملين وندوز على الحيط باش ما كتكون الغبرة وغندير عليهم الصباغه غادي تكون مسخه. وغادي نبدا من هاد البلاصة كما كتشوفوا، غادي نبدا من هاد الحيط هذا بحيث هي غير كتنشف هذيك راكم شفتوا. غادي نقرب هادشي هذا لهنايا على بركة الله. يلا هاد السكوش هذا غادي نديرو لتحت في القناة باش ما يقيسش داك سميتو اللي عندنا داك اللوصا، ما عرفتش شنو سميتها هذاك اللي كدير، عندها واحد السمية بصراحة ما عرفتش. ها سميتهاش بليندا؟ بليندا؟ لا ما عرفتش سميتها بالعربية. هذوك لوصاص بيكينيات عندهم شي سميه اخرى. وغادي ندير مع القنوته ديال الباب وندوز عليه هذا كامل هذا السكوتش هذا كما كتشوفوا. نحاول عليها شوية، هادشي اللي بقى ما بقاش بزاف ولكن السربي راه فيه بزاف. غادي نديرو ونبداو على بركة الله. الحاجة هي ام الاختراع. غادي نشوف هذا اليد ديال الشطابه. والله العظيم داك شدات لي. نتوما دابا نوصل. وشوف اخواتاتي حتى الانسة لاميس قالت لك ديري يدها. يلا بسم الله النبي ديالي هاك. يلا يلا بيبي. برافو لاميس. هاي المهم شتي عرفات بلي خاصها تبدل سميتو. هكا لتحت عاود مزيان مزيان. دابا طلعنا فوق على الكرسي مزيان. يا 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 لاميس ما شاء الله ما شاء الله. صافي لاميس ديالي برافو عليك. ها هي درت حقها. واحد الكلمة للمتابعين في حق هاد الصباغه اللي درتي، كتبان عجبك الحال. السلام عليكم، كيفاش دايرين؟ ونتمنى تكونوا مزيانين. صافي يلا سيري بنت الله يبارك. وبصراحة بديت كنعيا، ضربنا أكثر من نص ديال الصالون، ماشي العيا العطش، بحال اللي عطشت مادام شدينا l'attaque. ايوا مع خيتكم ما تسحلتش مزيان وما تعشاتش، بس انا نوقف راسي شوية باش نعطيكم الطاقة الايجابية باش ما نديرش هاك. المهم هكا ايوا فهمتوا، عييت شوية في حق الله، ايوا ولكن كنشوف الصباح، ولكن واش غادي نقول غير على لا انا بزاف كتموت عليا بالضحك هاد النهار. شوفوا الحالة ديالي وريهم انا تقاشر مرة نمشي نتقاشر مرة بلاش. ايوا المهم الكبيده ديالي لقيتوني كما قلت لكم بحال بدا العيا يخدم، العطش اكثر من العيا. وفاطمة الزهراء انت كيفاش راكي غادية؟ انا لبست ولا راني مزيان، بصح فين عشقت انا الجوع بحال انا لا بحال الانسان ديالي بدا خاصو ضروري الماء. شحال ساعة دابا؟ شحال باقي لنا؟ شحال الساعة تكون؟ ساعة خدمة ولا ساعة لا ستريس. ها ما بين ندوزو نتسيقو داكشي. المهم شحال باقي المغرب؟ شحال باقي المغرب؟ شحال الساعة قلت انا نرجس؟ Son las 3:42. مازال حتى الشيخ الى 6:45 كان عاد كيودني كنعطي النهار. بحال هكا. ايوا المهم البنات راكم كتشوفوا بنادم يعيا يجلس شوية ويتقعد بحالي، راه كنديروا داك البصاليطه ديال العيد اللي كيكون العيد، حنا كنكونوا صايمين وقاد وصايم على نفس الشعور، غير انا ما عطيت شوية l'attaque مع راكم كتعرفوا النيت الواحد كيعطي الجهد في الاول يسالي شوية عيان. المهم نكملوا، راكم كتشوفوا الحالة ديالي والوانطيس تقطع، ما عنديش الوانطيس ديال الضحك وسختي يديا، ماشي مشكل. قال لك اللي بغاني يبغيني بسباغتي، راكم عارفين. واخيرا سالينا الكبيده ديالي كما كتشوفوا، ها كيبقى النتيجه، ولكن مازال فازك، باقي لها جوج سوايع كما قلت لكم باش غادي تنشوفوا تعطينا النتيجة. واحد اللوين زوين، سيقنا جمعنا ردينا كلشي هادشي هنا في الوسط كما كتشوفوا. وهما العزيز ديالي شوية من هنا، ها نتوما مازال عاد خصها يعني خضرة خصها شوية تيبس. ايوا المهم الكبيدات ديالي سيقنا كما قلت لكم وجمعنا وصافي، ودابا واحد الريحة ديال الصباغه ما شاء الله كما قلت لكم قبل بالله. راني انا وفاطمة الزهراء ونرجس حتى الهضرة دابا شفتوا داك قرب المغرب ولا الهضرة بدات تفلوخه. قلت لكم راه حنا صايمين غادي نمشيو، حنا معروضين عند الفطور نمشيو نفطروا عند واحد الصديقة ديالنا، ونخليو هادشي هكا على من يبس وداكشي، نجيو نلقاو هو هذاك ونفرشوا الصالون قبل ما نمشيو للناس، وغادي نخليو كلشي هكا. عيينا شوية بصراحة، فاطمة الزهراء ونرجس مشاو يتكاو، بقيت غير انا ولميس غادي نقادو شي حاجة باش تغديها مسكينه حتى هي. النهار درت غير واحد الساندويتش صغير وصافي. البارح بعدا راه كانت مرضات ليا والله العظيم، من جيت من عند جنيده وصلت في الليل لقيتها قسوة الحلاق من بعيد عليكم، وديتها حتى l'urgencias وسط الليل، وعطاوها l'antibiotique وعطاوها الدواء ديالها، لقيتها مسكينه سخانه. ايوا دابا راكي شوية بنتي، راكي مزيانه. ايوا صافي هادشي كاين. غادي نمشي دابا قبل غادي نعطيها الدواء ديالها، ندير لها شي حاجة ما تاكلها. المهم اخواتاتي كنتمنى ان شاء الله ما تنساوناش بال partage والرسائل ديالكم الجميلة كالعادة، حتى شي فيديو اخر. السلام عليكم، دازو الخمار.